معانا اليوم كريستيانو. شو القصة؟ لا تطيح بلا عيمك. تعال لي، انا هاي القمصله اشتريتها ب5 من الباله، النوبة شيني بس ارفع ايدي تطلع بطني. ما اشتريت جديدة؟ وين الفلوس يا اخويا؟ ما تقول الراتب بعدنا ما مستلمانه. زين كريستيانو، شنو هذا التعليق امس؟ تضحك ما ادري شني، ما عاجبك الوضع؟ شنو عود انت تغار من ميسي لو شني؟ خابك الجبن، شنو هاي السوالف؟ زعاطيط احنا اغار من ميسي وما ادري شني؟ عمان رجال كباريت وريال حاير بعيشته وعيشة فروخي. انا اقول لك هاي امس ام حمودي سوت لنا سمك واحنا قاعد ناكل، والفرخ هذا يبكي، قالت يا بطي التليفون هذا الفرخ خبصنا وشهرنا شهيرة. اعطيته التليفون، يمكن وهو قاعد يقلب المنشورات يمكن شايف مبابي، ضحك عليه مبابي، شاف راسه كأنه طلقه، تلقاه ضحك على المنشور والعالم قبت عليه. انا تغديت وشربت الشاي توني لفيت راسي وما اشوف ذاك الاتصالات، شنو هاي اللي تضحك وشنو ما ادري شنو. عمك تحجون صدق الفرخ معلق. نوبه هي الشغلة انداست بعد، يعني حتى لو انشر لي منشور هسه مش اقول لهم، اقول لهم الفرخ معلق، وهم هاي العالم طابت لي بالتعليقات وروح اعتذر من ميسي واعتذر من ميسي، يعني شنو اودي له مشي؟ ما حيرتونا هسه نوبه هو بامريكا وانا بالسعودية. تعال لي عم الرجال، لا عندي عداوة وياه ولا هاي شنو، انا حاسبه مثل اخوي، شنو السالفة؟ احنا جماعة وهاي ما.